السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ من مطبخي انا وبناتي هوريكم ازاي تعملوا البشاميل. في بنات كتيرة لسه ما بتعرفش تعمل البشاميل، انا النهاردة هعلمها ازاي تعمل البشاميل. انا حطيت هنا سمنة. بص، هي كل معلقة دقيق بتاخد معلقة سمنة. انا هنا حاطة 5 معالق سمنة، هحط عليهم 5 معالق دقيق. بسم الله، شايفين؟ وهفضل ايدي فيهم كده على طول. ايدي فيهم كده، بسم الله كده يا بنات كده. ده للبنات اللي ما لسه تعمل بشاميل. لما تطلع ريحه الدقيق تخفي، ماشي؟ ده ياخد لون، انا مش هاخد لون، انا عايزاه بصوا يا بنات اهي، هي دي المرحله اللي انا عايزاها. شايفين؟ دلوقتي هحط عليه اللبن. بصي بقشطته بحاله بمحتاله كده. بسم الله بسم الله، بسرعه بسرعه، ايدك فيه بسرعه بسرعه. اروح ماسكه الويسك بتاعي بسرعه بسرعه بسرعه. بصوا يا بنات، انا زودت كمان كيلو لبن. اللي عنده، اللي عايز يحط ميه يزود ميه يحط، اللي عايز يزود شويه شوربه يحط. اهو شايفين؟ اهو البشاميل شايفين؟ لسه كمان هيتقل على البوتاجاز اهو. وهحط معاه، احط الجبنه معاه. بص، ثلاث مكعبات مثلثات اهو، شايفين؟ واحط الفلفل الاسمر واحط الملح. طبعا الملح مش كله عشان هدوقه، وان كان عايز تاني ملح تاني هزود، ما مش عايز خلاص. والجبنه بتسيح فيه بتخلي طعمه في منتهى الجمال. ولو عندك جبنه بتشد موزاريلا حطي عليها برضو. تحطي على وش الصينيه بتاعتك ايا كانت الصينيه اللي انت هتعمليها، ان كانت بتنجان، ان كانت كوسه، ان كانت مكرونه، اللي انت عايزاه، وهتبقى معاكي في منتهى الجمال. شايفين؟ اهي. طبعا ده انا بعملها للبنات. انا عارفه ان في امهات زي طبعا محترمات بيعرفوا يعملوا كل حاجه كده زيي، لكن لسه برضو في، انا نفسي عندي بنوته لسه ما بتعرفش تعمل البشاميل. دي اخر واحده عندي لسه ما اتجوزتش. فانا انتوا وهي انا بعلمكم كلكم. شايفين؟ اهو ما شاء الله، شايفين؟ اهو. وايدك فيه، ايدك فيه على طول كده اهو. شايفين؟ اهو. شايفين يا حبايبي القوام بتاعه؟ شايفين؟ اهو. اول ما هيفقفق كده، شايفين؟ اهو هيبتدي يفقفق معايا اهو. اهو هيفقفق اهو. اول ما يفقفق كده هروح انا هروح طافيه عليه خلاص كده البشاميل خلاص. شايفين؟ اهو. وتعملي بيه احلى مكرونه. وانا ان شاء الله يا حبايبي مستنياكم تدعمونا وتشتركوا في قناتنا، قناتي انا وبناتي، عشان قناتي تكبر بيكم وليكم ان شاء الله. واللي عايزه استفسار على اي حاجه، عايزه تسال على اي حاجه، انا تحت امركم في اي حاجه. اهي شايفين؟ ابتدت اهي، اهي ابتدت اهي تفقفق معايا كده. خليها تفقفق دقيقتين 3 كده معايا كده اهي. تفقفق اهي من كل النواحي اهي اهي. ادي احلى بشاميل لاحلى بنات. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.